بسبوس قاعد مستمتع في عرض الدولفين بيلعب بالكورة، لكن الكورة وقعت منه. المدرب شاف غلطة الدولفين وقعد يضربه عقابا ليه. بسبوس اتصدم لما شاف المدرب بيضرب الدولفين. فجأة جري برا العرض، جاب ازازة كولا وحط فيها منوم، راح اداها للمدرب. المدرب فرح جدا وخدها وشربها ووقع على الارض نايم. بسبوس فرحان جدا ان المدرب نام، جري بسرعة وخطف الدولفين ورماه في البحر عشان يحرره وودعه وهو مبسوط. لكن المدرب فاق من النوم وجاب صحابه وجه ينتقم من بسبوس. بسبوس اتصدم وجري بسرعة جوه البحر، لكن معرفش يقاوم الموج وغرق في البحر. المدربين برا قاعدين يضحكوا عليه. فجأة الدولفين رجع وانقذ بسبوس قبل ما يغرق. الشرطة عرفت وجت بسرعة، قبضت على المدربين وبسبوس فرحان جدا. وبرضه انت لسه ما عملتش